السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقبل ما نبدا بالفيديو ديال اليوم بغيت نوجه واحد التحية خالصة ومن الاعماق ديال القلب ديالي للناس الغزالين الزوينين اللي كيخلوا لي ميساجات غزالين في الانستغرام. ففعلا فاش كندخلوا كنلقى دوك الميساجات كنفرح بزاف، وخصوصا بالكلمات الزوينين ديالكم، وهذا ما دليل الا انكم غزالين. داكشي علاش كتخلوا كلمات زوينين بحالكم. ربي يحفظكم ويخلي ايامكم كلها زينة وغزالة وكلها فرح يا ربي، ويسعدكم دنيا واخره يا ربي. واللي مازال ما التحقوش معايا في الانستغرام ديالي فغنخلي لكم الرابط لتحت في صندوق الوصف كيف ما ديما. مرحبا بكم، واكيد الا دخلتوا عندي غادي تستافدوا، يعني ما غتضيعوش الوقت ديالكم هباء منثورا. وحتى الا ما استفدتوش نتوما فغتاخذوا معلومات اللي غادي تفيد الناس القرابين لكم او العزازين عليكم، او ممكن تلقاو شي حد اللي محتاج داك المعلومه وغتوصلوها ليهم وغادي تكسبوا اجر كبير عند الله. ودابا على بركه الله نبداو بالفيديو ديال اليوم اللي اكيد كان تحت طلبكم كيف ديما، واكيد بعد تجربه خاصه غنتقاسم معكم توبليكسيل اللي هو سيرو، ارخص سيرو ممكن تلقاوه في الصيدليه لعلاج السعال الجاف والتهيج، صالح للبالغين وكذلك الاطفال ما فوق سنتين. كنأكد ما فوق سنتين. فهاد السيرو جد رائع وهائل عن تجربه اللي جربته هاد المده مع الوليدات ديالي، وكذلك انا جربته. فهو كيليق للسعال اللي كيكون جاف، سورتو في داك النهار الاول او النهار الثاني. فمن بعد الواحد ما كيكون كيضربو داك البرد، ففي الليل كتجهد عليه واحد الكحه اللي كتكون ناشفه واللي كتجيف لواحد الدرجه ما كتصورش، والمريض ما كيقدرش انه ينعس مرتاح وكيبقى الليل كامل هو كيكح. ديك الكحه ناشفه بزاف اللي صعيبه بزاف وكتهلك الشخص المريض. فغنتقاسم معكم هاد السيرو اللي فعلا جد فعال. وغنأكد على واحد النقطه، هو هاد السيرو كتاخذوه في الوقت اللي كيكون عندكم سعال جاف فقط. اما من بعد ما كتعمر الكحه ديالكم وما كتبقاش جافه فضروري انكم تحبسوه. غادي نتقاسم معكم معلومات اكثر ان شاء الله في هذا الفيديو، طريقه الاستعمال، الثمن ديالو، وكذلك الاشخاص اللي ما خاصهمش ياخذوه، وشنو العوارض اللي تقدر انكم يعني تحسوا بها من بعد ما كتاخذوا هذا السيرو. فاول شيء الثمن ديالو كيدير 15 درهم فاصله 70، يعني قولوا 16 درهم. فالثمن ديالو رخيص مقارنه مع بعض السيروات اللي كيعطوا فعاليه في اول استعمال او في ثاني استعمال. فهذا المذاق ديالو اللي كتشوفوا معايا في الصوره هو مذاق ديالو حلو، المذاق قريب مذاق ديال الكراميل، وكاين اللي بدون سكر سون سكر. هذا كيليق الناس اللي عندهم مشاكل ديال مرض السكري او هما دايت او ما خاصهمش ياخذوا شي حاجه اللي حلوه. فهذا من جانب غنحط لكم التصويره ديالو هنا الفوق باش تاخذوا فكره عليه. وهذا الدواء ممنوع للحوامل والمرضعات الا بعد استشاره الطبيب، حتى تستشري مع الطبيب ديالك وتشوفي واش يقدر يوصفه لك على حساب حالتك الصحيه او لا، او على حساب حاله الرضيع او الجنين ديالك. هذا السيرو كذلك اللي قل من سنتين، يعني الاطفال اللي قل من سنتين ما خاصهمش نهائيا ياخذوه، هو فقط من سنتين الفوق. كذلك بالنسبة للأشخاص اللي عندهم مشكل ديال الصعوبة في التبول، أو الأشخاص اللي عندهم نقص في الكريات البيضاء، أو الأشخاص اللي عندهم مرض مزمن أو عندهم مشاكل في الكلى أو شيء من هذا القبيل، فضروري قبل ما تاخذوا هذا الدواء أو أي دواء كيف ما كان ضروري من استشارة الطبيب ويشوف حالتكم الصحية واش يليق لكم الدواء واش تاخذوه أو لا. هذه كنشير لها لنقطة مهمة. حنا ماشي فقط كنتقاسموا معكم تجارب ديالنا وحوايج اللي حنا جربناها ونعطوكم بان المميزات ديالو صافي اي واحد يقدر ياخذ، فضروري بعد استشاره الطبيب. حنا فقط كنتقاسموا معكم التجارب ديالنا. هذا الدواء كذلك الاشخاص اللي كيسوقوا فهو كيجيب النعاس، يعني ان فوا كتاخذو كيجيك استرخاء. فلهذا الناس اللي كيسوقوا ما ياخذوش بالنهار، ياخذوا في الوقيته اللي ما غاديش يشدوا فيها الطريق. هذا من جهه. كذلك بالنسبه الطريقه او الكميه اللي خاصكم تاخذوا فهي معلقه صغيره 3 المرات في النهار. بالنسبه للدراري الصغار اكيد ما يكونوش غاديين المدرسه ديالهم، يكونوا جالسين في الدار، وانكم حاولوا تعطوا ليهم هكا في الويكاند، لان ان فوا غياخذوا غيمشوا للمدرسه غيجيو من النعاس في القسم ديالهم. او تحاولوا تشدوهم داك النهار اللي مازالين مراد كيكحوا هكا حتى يصحوا صيفطوهم للمدرسه. ومعلقه كبيره 3 المرات في النهار بالنسبه للاشخاص الكبار. المده ديال الاحتفاظ بهذا السيرو ممكن
ممكن تحتفظوا به من نهار حليتوه 6 شهور. غير حطوه في شي بلاصه اللي تكون بارده وتكون ما معرضاش للاشعه ديال الشمس، فغيبقى معكم 6 شهور وعاد ممكن انكم تخلصوا منه. غير هو النهار اللي حليتوه ضروري تشدوا واحد الماركور وتماركيو عليه بانكم ها نهاراش خديتوه ونهاراش خاصكم تخلصوا منه، باش ما تنساوش لربما تفوت 6 شهور هو باقي عندكم وتقدروا عاوتاني تعطوا الوليدات ديالكم او تاخذوه، يقدر يسبب لكم شي مشاكل صحيه او شي مشكل في المعده ديالكم او السيرنات ديالكم. فهذه فقط كاشاره بسيطه. كيف ما سبقت وذكرت وكنعاود ناكد اللي حاملات او اللي كيرضعوا فما تاخذوش هاد الدواء الا من بعد استشاره الطبيب. وكنزيد ناكد عليها لان بزاف في بعض الفيديوهات ديالي كنأكد على بعض الحوايج بحال هكا، ورغم ذلك كنلقى في لي كومونتير كيسولوا. يعني كتلقى انا كنقول هاد الدواء راه ما خصوش تاخذوا المراه الحامل، وكنلقى في لي كومونتير كتكتب لي انا راني حامله كذا كذا، واش ممكن ناخذ هاد الدواء؟ فما عرفتش واش ما كيسمعوش الفيديو كامل او كيجربوا او ومن بين العوارض اللي ممكن يسبب لكم هذا السيرو اللي فايت شرط لكم ليها هو انه كي يعطيكم واحد الاحساس بالعيا، بالارتخاء، بالنعاس. لهذا شرط لهذه النقطه بان الناس اللي كيسوقوا كيشدوا الطريقه ووليدات اللي غاديين يقراوا او عندهم امتحانات ما ياخذوش مع الصباح، يخلوه حتى الليل. فهادو من بين الاعراض اللي كيدير. ممكن كيسبب حتى غثيان، ممكن يسبب حتى شي مشكله في المعده، شي شويه شي انغزات في المعده. هادو من بين العوارض ديالو ولكن قليله ماشي كثيره. غير هو النعاس راه كيسبب نعاس وكيسبب ارتخاء، ولهذا حاولوا تاخذوه بالليل بما انه الاغلبيه ديال الناس كتجيهم ديك الكحه الناشفه وكتجهل بزاف او كتكثر بزاف في الليل، فاش الوقيته كيبوا الوليدات انهم ينعسوا او حتى حنا كنبغوا نعسوا او في ديك العشيه عاد كتجهد ديك الكحه الناشفه. ولهذا حاولوا تاخذوا في هذه الوقيته غيساعدكم حتى على الاسترخاء وعلى النعاس. كذلك كاين بعض الاشخاص اللي كياخذوا هذا السيرو كفاتح للشهيه او كياخذوه كسيرو انهم يساعدوا مع الناس. فكنحضرهم من هذه المساله هو فقط للسعال الجاف وفتره وخاصو يتحبس، ما خاصوش يتخاد مده طويله. كنأكد على هذه المساله، ردوا ليها البال. وتنعاود ناكد الا حبس منكم السعال ما بقيتوش داك الكحه الناشفه فحبسوا السيروم، ما تاخذوش مده طويله، فقط الوقيته ديال الكحه الناشفه ان فوا تبدا تعمر حبسوها. الله يرحم لكم الوالدين. وكنأكد سمعوني ومرحبا بالناس اللي مازال ما دخلوش عندي انستغرام ديالي، فها هو لتحت في صندوق الوصف. وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم وشكرا لكم على المشاهده. وما تنساوش ديروا اعجاب الفيديو لا اول مره كتشوفوا القناه ديالي. ما تنساوش تشاركوا عندي وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد. الى اللقاء.